بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما شاء الله. سيصلى بارك الله فيك. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى ما شاء الله. حياك الله، حياك الله.